السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا مفاتيحا خير مغاليق الشر. اخواني، اليوم درسنا على شاحن شور 30، احد الاعطال. طبعا هذا اللصقة رايحة من بين قديم، هذا فكينا مشان ما انه قدامكم نفك وناخذ الوقت يضيع معنا بالفك. نفك ونجهز. قبل هلا شرحت لكم في اعطال ظاهريه وفي اعطال مخفيه، يعني طبعا بالفحص تبين. هلا هون هذا في مكان الفيوز حاطين سلك واصل. هذا بس شوفوا هاي المقاومه، يعني موديلة او كسمة او شكلها متغير خالص. يعني على كل حال حتى التغيير كمان كله بالفحص بيتم. طبعا هلا بدنا نفحص بالتسلسل كمان نفس الشيء. بنحطها على السيرة. اول شيء بنفحص هالفيوزين على الأم. الفيوز قبل هلا شرحت لكم هذا الفيوز طبعا سلك هو ظاهريا، بس نتأكد منه انه هذا جاهز. وهذا الانتيسي طبعا هذا الفيوز سلك، هو يعتبر سلك عادي، يعني يعتبر حماية. وهذا كمان نفس المبدأ، كمان سلك يعني يعتبر، بس هاي يعتبر مقاومة حرارية. يعني فحصها كمان مثل فحصة الفيوز، بس الفيوز يعطي صفر، هذا يعطي مقاومة معينة 4 كذا. بس نفس المبدأ، نفس التوصيلة. بيمر 220 بيمر كل خط حاطينه على واحد على الفيوز وواحد على المقاومة الحرارية أو NTC. بعدين طبعا بيجي على المكثف الفلترة، وبعدين بيجي على الترانس الفلترة، وبيجي على المكثف ثاني. هدول كلها قبل هلا شرحت لكم اياه. بعدين بيجي على الدارة الجسرية. طبعا هاي 4 ديودات. الدارة الجسرية هي نفسها داخلها 4 ديودات. يمكن بأحد الدروس لما شرحت ما كان واضح أو كان بعيد شوي. بدنا نكرر هالشرح، خلي هيك عشان يكون أوضح. يعني طبعا هدول الديودات. نفس الرسمة بدي ارسم لكم اياه مشان تكونوا بالصورة. يعني هلا هالخطين كله مع بعض، وهدول هذا 1 2 هدول كمان مع بعض. اما هاد نعمل هيك حركة مشان ما يصير تقاطع. هدول 2 مع بعض، وهاد كمان 2 مع بعض. هذا دائما اتجاه الديود اذا هيك معناته موجب، وهاد سالب. وهون هذا 220 طبعا هذا المكثف الاول الفلترة، وبعدين بيجي الترانس، وبعدين بيجي المكثف الثاني، وبعدين بيجي الفيوز والانتيسي، وبعدين الكابل الكهرباء. هذا هيك. بعدين بيجي وين؟ على مكثف، هذا المكثف 400 فولت او 450 فولت مو مشكلة، و 470 ميكروفاراد.
470 ميكروفاراد. هيك هاي الدارة لهون. هون لازم يتأمن إلنا على الخط المكثف 310 فولت إذا كان دخل 220 فولت. طبعا هلا شلون اخواني شلون تحسبوها هلا هاي مثل الكهرباء قد ما يكون. مثلا اذا كان يعني او كل 220 فولت متناوب بيعطينا على المكثف طبعا 310 فولت مستمر. انت بتحسبها دائما، خدوها قاعدة يعني هلا هي ملاحظة مشان لا تخربطوا. يعني كل انت الشبكة بتعرفها مثلا اذا 170 فولت او 160 فولت او 200 فولت، بتعطي اتجاه بتعطي سين مباشرة. جداء الطرفين بالوسطين بيطلع معك النتيجة شقد الفولت على المكثف. يعني هلا مثل هون بس السين هذا ال 220 تقسيم معناته 170 ضرب 310. شوفوا هاي هون ال 170 ضرب 310 تقسيم 220 فولت. طبعا هاي السين يساوي، انت بتحسب السين مقابل السين 220، هذا تحت الكسر يكون. هلا هذا بيطلع معك اذا دخل 170 فولت متناوب تيطلع معك السين على النتيجة. يعني هلا تنحسبها شوف شقد بيطلع معنا. الآلة حاسبة على المهم هذا القانون هو تحسبوه بعدين لحالكم. مية وسبعين ضرب 310. هلا هاد تقسيم 220 يساوي 239.5، يعني 240 فولت مستمر. هذا على المكثف. هيك بتحسبوه دائما سواء طباخ الليزري ولا ايش ما كان. اذا هلا اذا 170 وانت فحصت على المكثف طلع 170 او 100 واقل من 170، معناته المكثف مو شغال، مضروب هو يعني، او في فصل او كذا. يعني انت تحسب هالحسابات هيك بتكشفوا العطل اذا المكثف معطل ولا لا. لانه بالعاده يعني اذا 170 او اذا 220 فولت بدون مكثف، شيل المكثف وتفحص بيعطيك 200 فولت على الطرفين. اذا شلت المكثف سواء دارج جسري ولا سواء شاحن ولا ايش ما كان. ال 170 يمكن بيعطيك 150. هذا الدليل انه احتمال المكثف مفصول او مضروب، هذا المكثف او المكثف الخمسة ميكرو تبع الطباخ الليزري. هاي خدوها قاعدة طبعا. هاي راحت. اثنين، هلا هون بدنا نفحص على المكثف كم فولت عم يطلع. طبعا نشتغلوا على السيرة.
وطبعا الافومتر بتحطوه على 1000 فولت المستمر. انت تفحص لانه مكثف، هذا طرفي مكثف. هلا عم يجي 270 275. هلا بنشوف الدخل شقد. الدخل 200، الدخل 200 والخرج 280. هلا نجي لهون على الآلة الحاسبة وعلى القانون اللي أعطيتكم إياه. طبعا 200 ضرب، أو عفوا الدخل 200 مظبوط. الدخل 200 ضرب 310 تقسيم 220. شو طلع معنا؟ 281. أنا إيش قست؟ 280. يعني هذا هو الغاية، يعني إنه هذا القانون راسا إنه معناته هذا كل شيء عندك مزبوط. هلا هون على هذا شقد عم يعطي 286. طبعا هلا الدخل مبين ازداد شوية لأنه بهاللحظة أجت الكهرباء. شوفوا صار 207. احسبوها بيطلع معكم مزبوط 100%. هلا هون للمكثف مزبوط، للمكثف مزبوط، بس ما في خرج، ما في. يعني انت تيجي تفحص الترانزستورات، الموسفتات، بدك تفحص الموسفتات طبعا. الموسفت قبل هلا قلت لكم شلون تفحصوه للتأكد كمان. هلا هيك مزبوط طلع. شوف لأنه في على التفرع معه مقاومة 20 اوم، وفي هذا هلا هيك يعطي بمقاومة ل 390 لل 400. طبعا هذا هو. وهون كمان نفس الشيء. هدول المسفتات الرئيسية اللي بطريقة بدايتها، يعني هاي على المهم مقاومة 20 22 اوم. هذا راح. اخواني هلا هاي المقاومة قبل كل شيء، يعني قبل ما نوجه راسنا هو لازم يطلع، بعدين بيجي هون على الترانس وبعدين يطلع 15 فولت. بنفحص المقاومة طبعا بالدارة يفضل انه تفكوا خط من المقاومة دائما. هلا هاي المقاومة هذا عم يعطي 46 وهي 47 اوم. المقاومة على البورد وعلى المخطط هاي ار 5 يمكن ار 5 47 اوم. هاي 47 اوم. بنيجي على المقاومة هاي اللي موديلك تغير شكلها، ما عم تعطي بالمرة، عم تعطي وكأنه موصولة مع، على المهم مو نظامية تعطي. انت بتفك خط منهم دائما، خدها قاعدة يعني، وافحص. ما عم يعطي شيء، مقطوعة. طبعا اخواني هلا دائما لا تكونوا مثلا هلا هذا الوانه رايح كذا، شلون بدك تعرف انه قيمته ايش قد هي؟ في مخطط عندك وفي البورد. طبعا هلا هذا على فكرة كمان هاي ملاحظة،
دائما لما بتركب اي مقاومة خلي المقاومة تكون بعيدة على البورد، يعني هيك خلي يكون في مسافة بينه وبين البورد، وخاصة المقاومات الكبيرة الحرارية اللي تتحمل حرارة، هدول دير بالك عليهم دائما. بتحط لها بترفعها شوي. هلا هون شوفوا كل وصلوه كتير، احترق البورد كمان، بس في مسجل وعلى المخطط R37 يعني 100 اوم. بالمخطط موجود R37 100 اوم. هاي 100 اوم، طبعا 100 اوم بني اسود بني. في اللي دروس انا اعطيتها على المقاومات، ولازم تعرف المقاومات والوانهم. لما تفحص المقاومة بتقارن بين الابومتر تبعك، احتمال بطاريته فاضي الابومتر، باعتبار كذا. انت يفضل تعرف قيمة المقاومات بالالوان مثل ما تعرف اسمك. هذا يعني هذا لا مجال، 99.9 لازم تعرف المقاومات كلها. هلا ما يهم، يعني هلا الارتفاع كمان ماشي حاله، خلي يكون بعيدة، يعني إذا احترقت كمان مشان ما يأثر على البورد. هاي نصيحة كمان. دائما إخواني بدكم تفحصوا بالتسلسل. يعني يسألني واحد يقول والله يا أستاذ عندي شاحن شور عم يلد الأحمر يشتغل أو الأخضر يشتغل أو كذا، طب وين وصلت بالفحص؟ أو مثلا يتصل معي واحد ما يعرف لا بالكهرباء ولا بالإلكترون، يعني شلون بدي ما بعرف. يعني في أمور والله صعبة علينا، يعني صعبة علينا كتير. هلا هاي كمان في مقاومة صغيرة حطوهم بدالها. هاي المقاومة 10 اوم، يبدو هاد المقاومة مضروبة. ليش حاطين هاي مقاومة تانية معها ما بعرف. فكها ونفحصها. هاي 10 اوم، هاي ما لها علاقة، حاطين مقاومة معها. هاد هلا هيك نجرب عالسيرة وبعدين بنشوف. طبعا الضوء الأخضر اشتغل، طبعا بدون ما تركبه على البطارية لازم الضوء الأخضر بيشتغل، يعني التغذية عم يصل. وهذا الأساسي يعني كمان مثل ما قلت لكم، هاد بين هالمكثف هذا بعد ترانس الشوبر لازم يعطي 15 فولت. هذا تأمن 15 فولت لا مجال، يعني هذا تأمين 15 فولت هذا ما عليه حكي. يعني هذا هون المكثف، هذا هو المكثف، هاي 15 فولت يعني 14.96. هاي 15 فولت لازم يتأمن هون. يعني هلا هون 310 تأمنا، الموسفتات اثنيناتهم شغالين، وبقى بينتقل قسم من هذا 310 بيجي على الفايبر وعلى الترانس الشوبر. قبل هلا شرحت لكم، وهذا اخواني هذا الترانس وهذا الفايبر. هاي التكميلة هذا نفسها فيها بدارة جسرية، انا شرحت قبل هلا، وبيطلع منهم واحد خط 9 فولت او 10 فولت وخط 18 فولت او 20 فولت، وبعدين على الزينر بيصير 18 فولت. هذا بيطلع 15 فولت، هذا تأمنه. هذا ال 15 فولت بيأمن التغذية
للايسيين وللمروحة. هاد خدوها قاعدة يعني مشان تتأكدوا. هلا بنجرب. وهذا على فكرة أغلب الأعطال يعني بهالمقاومة على فكرة يعني في كثير عم يجولي هالمقاومة العطل من المقاومة يعني. نيجي على البطارية بنوصل هاد وبنوصل هاد ونرفع شوية هون مشان يبين معنا الكل. الشاحن بإذن الله جاهز، بس المروحة بدي أفرجيكم شلون تشتغل. الكهرباء هلا كانت واقفة، هلا اشتغلت. يعني حتى إذا فكيت، لاحظوا، إذا فكيت اللمبة لحالها من البطارية يعني تبقى اللمبة لحالها، الشاحن لازم يشغل اللمبة لحالها هيك يعني التغذية هلا هيك صار. يعني تنتبهوا على هالشغلة، يعني لازم، هذا أكبر دليل إنه الشاحن جاهز، المروحة جاهزة واللمبة الحمراء شغالة. يعني هلا إذا شلنا اللمبة، عفنا الشاحن شلنا اللمبة، شوفوا ما يسحب أمبير، يصير ضوء أخضر، يعني إنه عم يعطيك ضوء أخضر إنه امتلأت، هو أصلا وهميا يعني. اخواني وجعتوا راسكن يعني، بس ان شاء الله استفدتوا يعني. هلا هدول الملاحظات اللي اعطيتكم سواء تبع الديودات ودارة جسرية على المقاومة ورقمها على البورد، وهدول مشان تعرفوا قيمتهم. ال 15 فولت اللي عم يطلع من هون تأمنوه اجباري. يعني هدول البطارية لازم تكون اقل شيء، البطارية اللي بتجربها تكون جاهزة و12 فولت. شو كمان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.